ورده. من جيت لمحلك لقيت بيه نقص؟ اكو احد متجاوز عليك؟ ربي يحفظك ويخليك ان شاء الله. اكو البارحة واحد اجى ابتزك، قال لك اعطيني 15,000. لا، قال له 1000 دينار. اكو احد مطيني؟ مثل قلبك، ربي يحفظكم ويخليكم. وهاي الورده باسم معتصمون ساحة التحرير، ثوار ساحة التحرير. اخوانكم. وقوم تعاونت معكم. سؤال، لما جيتوا على محلاتكم لقيتوا فيها نقص؟ اكو احد يتجاوز عليكم؟ فدوى واحد القلب. البارحة اجى ابتزك، قال لك اللي تعطيني 15,000 الا تفتح. جاي تشوفون مشاهدينا الكرام، فدوى قلوبكم وحياكم الله. زين، وزعن على المحلات، وهاي جاي ننقل لكم الصورة بما فيها. السلام عليكم، وهاي ورده. للمتظاهرين السلميين. عمي، ربي يحفظك ويخليك. هذا العلم العراقي وهاي الورده، وهذول معتصمين ساحة التحرير الثوار، وفدوى لقلبك. زين، بس سؤال، لما جيت على محلك لقيت فيه نقص؟ ربي يحفظك ويخليك. صار تسلمون. ماشي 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 ماشي.